السلام عليكم. اليوم غادي نصاوبوا سباكيتي كما تتشوفوا. ها هي راني سلقتها، نتوما كما تتشوفوا راه مسلوقة ومشلله عندي. لهاد سباكيتي باش برزني الضو. المهم غنخدم معكم هكا غتقبلوا عليه. انا درت هنايا الربيع في الطحانه، ودرت مطيشه قسمتها غير على 4، وغادي ندير فصيصات ديال الثوم ها هما، وغادي نطحنهم. من درت فصيصات ديال الثوم درت واحد شوية د الماء، غير شوية باش تطحن ليا مطيشه والربيع، وغادي نطحنهم وانتم معنا. فديك كما تتشوفوا درنا الثومه والربيع ومطيشه، غادي نطحنوهم. بقاو معنا كنوريكم الباقي. كما تتشوفوا تطحن مزيان. انا علاش نطحنها هكا؟ باش هذاك القشيرات ديال تيبقاو صغيورين ديال المطيشه، باش تجيني في les pâtes في سباكيتي. انتما غتشوفوا النتيجة النهائية، بقاو معنا. وكما شفتوا داكشي اللي طحنا زدت عليه شوية ديال الربيع غير مقطع، ونديرو مليحة ياك. غنديرو ابزار على حسب الذوق، راه انا عندي الابزار حار. غنديرو تحميره، وغنديرو صوص مطيش، هذا مطيشه الحك انا درت هذا، وغنديرو الملون يعني الزعفران، وغنديرو الزيت، نديرو الزيت البلدية والروميه، شوية ديال الزيتون تزدحات لي قليل من زيت الزيتون. وبطبيعة الحال غادي نشحرو مزيان، غنطيبو هاد الصوص وغنديرو فيها سباكيتي ديالنا، وبقوا معنا حتى النهاية. ودابا كما تتشوفوا انتما كما تتشوفوا، سمحوا لي على الاضاءة لاني عندي التليفون خاوي وانا بغيت نصور. كما تتشوفوا ها هي الصوص ديالنا درناها تنخلطوها غطيب. غادي نزيد عليها واحد كنوره. انا ما درتش فيها اللحم هذه المرة، ما درتش فيها داك الكبيدات، وموالفه تندير فيها الكبيدات والقنيصات والدجاج مقطع ولا اللحيمه. هذه المرة ما درت فيها حتى حاجة، خليتها غير هكا. وغادي ندير فيها واحد كنوره دامت البله وصافي، وغنحط فيها les pâtes ديالي حتى طيب، نخليها حتى طيب. وانتم معنا نتوما كما تتشوفوا la sauce ديالنا تطيب. نتمنى انها يكون تتبان لكم مزيان. نعتذر على الاضاءة، حتى البوله عندي ناقصه. هانتوما كما تتشوفوا، نتمنى ان يبان لكم مزيان. دابا تشوفوا كي لاصوص تتجي خاثره، نتمنى ان تشوفوها. دابا غادي نخوي عليها، راها طابت، غادي نخوي عليها لي باط ديالنا، نخوي عليها سباكيتي ديالنا اللي سلقنا قبيلة بالزيت والملحه والابزار، وتطابت وشللناها بالماء، خليناها حتى وجدنا الصوص ديالنا. وشتي غير بقيت هكا صافي ونحبسو دغيا حيت تمشي. هانتوما كما تتشوفوا تنخويو les pâtes ديالنا من بعد ما تسلقات. هانتوما كما تتشوفوا هي مفرقه، غادي نقلبها نديرها دابا. كما تتشوفوا هي تنخلطها، هي تطيب وانا تنخلط، تنطلع من التحت باش نخلطها. هانتوما تتشوفوا راه تيبان لكم اللون ديالها. هانتوما كما تتشوفوا تتجي لوينه على مزيناتو. وتعجبني انا داك الصوص مطيش يجي فيها داك شوية ديال الربيع، داك شوية ديال المطيشه، تكون داك المطيشه ملي تطحنوها بالقشور تيبقاو ديك القشيرات صغيورين، تيعطيو واحد تجي زوينة. وحتى المذاق ما نقول لكمش تجي في الصراحة رائعة في المذاق، واخا بلا لحم بلا حتى حاجة تجي زوينة. تنتمنى ان يعجبكم هاد، بقاو معنا تنوريكم الطبق اللي نحطو. ما ديريش دابا حتى نعمر الطبسي تنقادو. وهذا هو الطبيصل ديالنا، هانتوما كما تتشوفوا تيجي غزال مذاق ولون، ما نقولكمش الصراحة الريحة ديالها تتجي على مزيناتها. نتمنى انها تعجبكم، وشكرا بزاف على المشاهدة والمشاركة ديالكم معنا. اجي تعلمت، تشكركم بزاف. ما تنساوناش ب les likes و abonner، وتنتمنى انكم تدعمونا في هذه القناة باش ما نحبسوش. وشكرا بزاف.